Salam alaikum, اليوم إن شاء الله نديرو كيف le tiramisu, mais cette fois-ci sans mascarpone. L'entremets tiramisu ديالنا راح يكون فيه un biscuit cuillère, une mousse tiramisu et des biscuits spéculoos trempés au café. نبداو نوجدو le biscuit cuillère ديالنا باسكو هو يسحق يبرد. alors في le bol تاع le pétrin نحطو les blancs d'œufs ديالنا مع une pincée de sel ونخليوهم يطلعو حتى وين ils doublent de volume. Une fois طلعوا les blancs de ديالي en neige نبدا نزيد le sucre cristallisé en pluie غير بالعقل باش نكمل نطلع la meringue française. كملت كامل لا كونتيتي تاع لو سكر نزيد لا فيتيس تاع لو بيتران نخليها فيتيس ماكسيمال ونكمل نخلي لا ميرينغ ديالي تطلع حتى وين الفورم ان باك. ومن بعد ندرب لي جون دو ديالي بالفرشيطه ونزيدهم فوق لا ميرينغ غير بالعقل بيان سور وانا محبطه لا فيتيس حتى نكمل كامل لا كونتيتي تاع لي جون دو. ومن بعد نزيد لا فيتيس تاع لو بيتران ونخليهم يطلعوا كيف بوندون 1 مينوت. من بعد ما جازت دقيقة نحيت لاباري ديالي من لو بيتران وزدت له لا فارين غير بالعقل بيان سور لا فارين لازم تكون تاميزي وندخلها غير بلا ماريس بلا ما نحبط لاباري اللي تحصلت عليه. كملت كامل لا كونتيتي تاع لا فارين زدت لا رون تاع لو كافي لو بسكويت ديالي. اون فوا كملت فرغت لو بسكويت ديالي في اون بلاك الون او فور اللي كنت غطيتها بان سيلبات سينون بالبابي سولفوريزي ونحطها طيب à 170 degrés pendant 10 minutes. بيان سور باش نعرفوا بلي ان بسكوي طاب كي نمسوه من الفوق ما يبقاوش لي تراس تاع صباعتينا فيه. لو طون اللي نحط فيه البسكوي ديالي طيب نوجد لا موسا تيراميسو. في لو بول تاع لو بيتران نحط لي جون دو ديالي ونخليهم دو كوتي ونروح نوجد لو سكر كوي اللي نديرو فوقهم. في كسرونه ندير السكر شويه ماء ونحطهم فوق النار باش يغليو نخليهم حتى يلحقوا 115 درجه مئويه. بيان سور اللي ما عندوش ان ترمومتر يقدر يعرف بلي لو سكر لحق ل 115 درجه مئويه كي يشوف لي بول هذوك بداو يتقالوا. كي يلحق لو سكر كوي à 112 degrés سلسيوس نروح نشعل على لي جون دو باش نطلعهم. اون فوا لي جون دو ديالي ولاو بلونشاتر ولو سكر كوي ديالي لحق 115 degrés نبدا نفرغو غير بالعقل فوق لي جون توجور à vitesse maximale بلا كنت نحرقو باسكو بزاف سخون. اون فوا كملت كامل لا كونتيتي تاع لو سكر ندير لا فيتيس توجور ماكسيمال ونخلي لو سابايون ديالي يطلع حتى وين نمس لو بول تاع لو بيتران صيبو بارد. وهاي لكم النتيجه اللي تحصلوا عليها في الاخير. نخليه دو كوتي ونروح نطلع لا كريم فويتي ديالي. لا كريم فريش باش تطلع لازم تكون ب 35% مواد دسمه 35% دو ماتيير غراس سينو ما تطلع لكمش لا كريم فريش. اي بيان سور لازم تكون بارده والفويغانيك يكون بارد. نحط لا كريم فويتي ديالي دو كوتي ونروح ندير لا بريباراسيون فروماجير. في ان ريسيبيون حطيت فرomage à tartiner, fromage régime و كريم فريش وميكسيتهم مليح حتى وين ولاو فريمون ليس. ومن بعد زدتهم فوق لا كريم فويتي اللي درتها دو كوتي. بيان سور لازم نحرك غير بالعقل باش ما نعاودش نحبط لا كريم فويتي. اون فوا كملت
نروح نجيب لو سابايون ديالي اللي وجدته من قبل ونزيدو فوق هذاك لو ميلونج غير بالعقل باش ما نعاودش نحبط لا كريم فويتي. بيان سور لازم نزيدوه ان 3 فوا ولازم نخلطوه ديليكاتمون. بيان سور بلا ما ننساو نزيدو لا ماس تاع جيلاتين اللي جوزتها 30 سكوند او ميكرووند. ودرك نجوزو لو مونتاج تاع لونترمي ديالنا تيراميسو. بان كادر قطعت ان ريكتانجل وحطيتو في لو فون. حطيت لو بروميير ريكتانجل في لو فون تاع لو كادر وجلي امبيبي بان سيرو اروماتيزي بلو كافي. ومن بعد جبت لا موس ديالي تاع تيراميسو حطيت لا موتي ديالها في لو كادر كيما راكم تشوفوا في لا فيديو. من بعد جبت لي سبيكولوس شربتهم شويه نسكافيه درتها في شويه ما وحطيتهم فوق لاموس. ومن بعد درت فوقهم لا دوزيام بارتي تاع لاموس تيراميسو وحطيته في الفريغو يبرد مينيموم 2 heures. Bien sûr, vous pouvez le présenter comme verrine. في لو فون تاع لي فيرين حطيت لو بسكوي كويير اللي كنت قطعته بان امبورط بيس درتلو لو سيرو اروماتيزي بلو كافي ومن بعد زدتلو فوقو لا موس تاع تيراميسو. حطيت فوقهم لي سبيكولوس امبيبي بلو كافي ومن بعد زدت غطيتهم بون دوزيام بارتي تاع لا موس و تيراميسو حطيتهم او فريغو يبردو. اون فوا بردو جبتهم جليزي سوبودري هما و لونترمي ديالي بشويه كاكاو امير وحطيتهم كيما راكم تشوفوا في لا فيديو. فوالا لا فيديو تاعنا تاع اليوم خلصت. جيسبر تكون عجبتكم. نقول لكم صحه رمضانكم صحه فطوركم. ما تنساوش تابونيو وتلايكيو والى الملتقى ان شاء الله.